هذه هي القصة الحقيقية لديفيد رايمر. طفل اللي تحرقت ليه الخصيتين ديالو هو باقي صغير. القصة المأساوية والمرعبة والمخيفة، هذه هي القصة الحقيقية لديفيد رايمر. بدل ما يعالجوه حولوه وربوه على أساس أنه فتاة، بل أن الطبيب والعالم الشهير قنع والديه بأن هذه هي أفضل طريقة للتربية ديالو، ولأنها الطبيب هو أهم عالم في تاريخ المتحولين جنسيا والمثليين، وهذا العالم كيعتبروه المثليين والمتحولين جنسيا كإله لهم، وبسبب التجارب البشعة والغير الإنسانية اللي دار. وفي هذا الفيديو غادي نكتشفوا الوجه الحقيقي ديال هذا الطبيب المجرم الشيطان اللي تجرد من كل المعاني الإنسانية وحول حياة ديال طفل جحيم مرعب. فاش تصدم ملي عرف باللي هو راه ذكر ماشي فتاة كيما ربوه والديه. ومن بعد عدة سنوات غادي تكون النهاية المأساوية لطفل اللي عاش الحزن والرعب في حياته. في عام 1965 رزقت عائلة رايمر بتوأم من الذكور ديفيد أوبراين. دراري طبيعيين 100%، ما كيعانيو والو وما عندهمش مشاكل، ولكن من بعد 6 ديال الشهور فقط بداو التوأم كيعانيو بمشكلة في التبول. حينها قرر الأطباء باش يديروا لهم عملية ختان باش تحل المشكلة. واحد فيهم اللي هو ديفيد طرات الفاجعة فاش كانوا الأطباء ديك الساعة كيديروا العملية بالكي الكهربائي، وفي الوقيته باش يحيدوا الجزء اللي زايد وقت عملية الختان تحرقات الخصيات ديالو العضو الذكري ديالو. الأطباء قنعوا والدين ديفيد باللي المستقبل ديال ولدهم انتهى وباللي ما عندوش العلاج، وهو ينصحهم واحد الطبيب باش يمشيو عند واحد الطبيب وعالم نفسي يدعى جون موني. هذا الشخص هو مؤسس علم الشذوذ والتحول الجنسي في هذا الوقت، وكان ديما كيرسخ وكيساعد لعملية تحويل الأطفال وتغيير جنسهم من الطفولة، وكيقول باللي الأطفال ما تتولدوش ذكور ولا إناث عقليا، وباللي ممكن نغيروا الميول ديالهم والجنس ديالهم وهما باقين صغار بترسيخ ذلك بالعقول ديالهم منذ الطفولة. داكشي اللي كيديروا الدول العالم الغربي دابا هما كيطبقوا نظريات الشيطان على كل الابناء ديالنا، وكان بشده باغي يطبق هذه النظريه ديالو، وكان الطفل ديفيد هو الضحيه ديالو الاولى. ما عرفوش والدين ديفيد غادي يحولوا الحياه ديال ولدهم الجحيم، واكثر من داكشي قضاو عليه وعلى الاحلام ديالو، وغادي يتحول ولدهم لفقر تجارب اللي قضات عليه وعلى حياته. تقنعوا والديه فاش كان عمر ديفيد عام واحد باش يحولوا ولدهم الفتاة، بدل ما يعالجوه قرروا يطبقوا النظريه ديال داك الشيطان على الفلذات الكبد ديالهم. هنا بدات المأساة، وبداو كيعطيو لديفيد هرمونات نسائيه وادويه كتستخدم في اخصاء الذكوره والقضاء على اي هرمونات ذكوريه، وهاد الادويه كامله خطيره وكتسبب السرطان بعده سنوات. وبداو والديه كيربيو ديفيد على اساس انه فتاه، والاكثر من ذلك داروا ليه عمليه لانشاء عضو جنسي تناسلي خاص بالنساء، وقنعهم ان الانشاء واسترجاع عضو ذكري مستحيله وعمرها تكون، وبالرغم من ان الامر كان ان يكون ممكنا وداك الشيء اللي خصو يكون، ولكن داروا هذاك الشيطان تجربه ليه وغيروا سميتو البريند وربوه على اساس انه فتاه، بل كان كيجيب التوأم مع بعضياتهم وكيحيد لهم حوايجهم وكيبزز عليهم يديروا افعال جنسيه قدام بعضياتهم، وكيديروا هذا الشيء بدراري صغار مازال ما كملوش 6 سنين. وما ننساوش باللي هذا الطبيب اللي كيدير هذا الشيء كيتم التقديس ديالو في جميع انحاء العالم بسبب هذه التجارب البشعه. كلشي هذا الشيء باش يحولوا ديفيد للفتاه، والاقناع ديالو باللي هو راه بنت ماشي دري. الهبال هذا الشيء، وكثروا ليه الهرمونات وزرعوا ليه عضو جنسي نسائي وربوه كانه فتاه، ولكن ديفيد ما كانش مقتنع باللي انه فتاه وما تقبلش هذا الشيء وما عرفش شنو السبب. كان تيبغي يلعب بالالعاب ديال الذكور وكيكره الالعاب ديال الفتيات، كان كينجذب بالانجذاب العاطفي للفتيات ماشي للذكور. الحاجات ديال الفتيات بحال مونيكا ديال باربي ما كانوش كيعجبوه ولا كيبغي يلعب بهم ولا كيثيروا الاهتمام ديالو، ولكن الالعاب ديال الشاحنات والسيارات والماط والالعاب العنيفه والمدابزه كانوا كيعجبوه وكيثيروا الاهتمام ديالو. داكشي اللي ما كانش كيعجب الدريات. كاع هادشي ما عارفش هو علاش كيحس بهذا الشيء وكيحس براسو مذنب، وإلا قال الميول ديالو غادي ينعلوه الجميع، وكان عارف وكيحس باللي هو راه ذكر ماشي فتاه حتى عرف الحقيقه. ولكن من التلفازه كان ديك الوقيته ديفيد في المراهقه ملي شاف هذا الطبيب اللعين وهو تيفتخر بالنجاح ديالو من تحويل الذكر الفتاه، وردوا فقر تجارب طيله هاد السنوات. هذا هو الغرب اللي
كيتبجق علينا بالحريه والانسانيه، وهذا الشيء اللي كيديروا الاطفال مرعب ومخيف ومثير للاشمئزاز. كيظهر الطبيب كل مره وفي قناه مختلفه وكيعرض الصوره ديال ديفيد بكل وقاحه وبلا الاذن ديالو، حتى ولا ديفيد معروف في المدرسه ديالو في جميع انحاء امريكا. وتخيل معايا شخص يلعب لك بحياتك كامله ويبدلها لك ويشوهك باش هو ينجح وتكون انت هو فأر التجارب. قاصحه بزاف وكيضحكوا عليه صحابه وكيعتبروه وكيتابعوه ويراقبوه بحال الا كان شي واحد مسوخ ومخيف، وكيتعرض للضرب والتنمر. الشعور ديالو والاحساس ديال راجل ولكن الجسم ديال فتاه. تخيل معايا العذاب النفسي اللي تيحس به هاد خونا. حتى قرر ديفيد يخرج من المدرسه في العمر 13 عام بسبب التنمر، وهنا فين قرر ديفيد باش يولي راجل، وقررت العائله ديالو تدعمه من بعد ما ساعدات داك الطبيب في التدمير ديالو. وبدا ديفيد في عمل عمليات جراحيه باش يتحول لراجل من جديد، عاود زرع عضو ذكري من جديد وبدا كياخذ هرمونات ذكوريه ومكتفو بزاف، وقدر يتزوج من الفتاه اللي حبها وتبنى 3 ديال الاطفال بسبب صعوبه باش يولد بشكل طبيعي. وفي النهايه جات المأساة، الجسم ديفيد كان تدمر بسبب كثره الهرمونات وولا فيه الاكتئاب حاد، حيت ما نساش داكشي اللي طرا ليه. كانت امريكا كامله كتعرفو كيهضروا عليه ويشيروا ليه، حتى صحابو في الخدمه كيتنمروا عليه ويضحكوا عليه وكيلقبوه ويعيطوا عليه بالفتاه الذكر. وفي اي بلاصه كان كيتعرض للمضايقات والسخريه بشعه. وكان داك الطبيب اللاعن الشيطان وكيخرج في كل مكان وكيعرض الحاله ديال ديفيد وكيتباهى بالتحويل ديالو الانثى. حتى من بعد ما ولا ديفيد راجل من جديد ودار حياته الشخصيه وتزوج وكيعيش حياه ديال راجل. موقفش داك الطبيب الشيطان على تدمير حياته، وصلت به الوقاحه يدير تصاور ديال خوه براين وكيهضر على التجارب فاش كان كيجبرهم على فعل اشياء جنسيه مع خوه. نعم كما سمعتي كيتباهى قدام التلفازه وامام الملايين من الامريكيين بل وكيقدروا المجتمع العلمي. حتى خوه براين عانى من الاكتئاب الشديد بسبب هذا الشيء وتدمرت حياته، وهو يقرر ديفيد يسالي هذا الشيء بيدي. في عام 2004 فاش كان عند ديفيد 39 عام ركب السياره ديالو ودا المسدس ومشى لبلاصه خاويه وهو ينتحر، وقرر ينهي هذه المعاناه ودا روحه معاه. ما قدرش يتحمل هذا التعامل ديال الناس بحال شي حيوان ولا فأر تجارب، وحتى واحد في العالم ما شاف فيه ولا قرر يعاونه، بل ان الطبيب جون موني شد على قبله وعلى ظهره جوائز عالميه ودوليه لنجاح التجربه ديالو هذه، وبداو كيستعنوا بها والمؤلفات ديالها في امريكا واوروبا، ولا من اهم العلماء واكثرهم تقديرا وكبيرهم الذي علمهم السحر بسبب انه كان سبب بث الهرمونات التحول الجنسي والمثليه. غير ردوا بالكم بيداتكم، راه هذا العالم ابشع من اللي كنتخيلوا. وصلنا لنهايه الفيديو، طلعوا. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.